مرحبا مرة ثانية أعزائنا الطلاب في هذه المحاضرة العاشرة من محاضرات القانون الدستوري لطلاب المرحلة الأولى في كلية الحدباء الجامعة قسم القانون. بالنسبة للمحاضرة العاشرة سنتكلم فيها عن طبيعة القواعد الدستورية، ماهية هذه القواعد الدستورية، هل هي قواعد قانونية بالمعنى الصحيح أم أنها لا ترتقي إلى مرتبة القاعدة القانونية. ومن ثم بعد ذلك سنتكلم عن تقسيمات الدساتير من حيث عدة أنواع. هناك تقسيمين اثنين للدساتير من حيث تعديل هذه الدساتير. نأتي أولا إلى طبيعة القواعد الدستورية. ماذا نعني بطبيعة القاعدة الدستورية؟ تعني طبيعة القاعدة القانونية بصورة عامة ماهية هذه القاعدة والعناصر التي تتكون منها القاعدة القانونية. في الفقه القانوني حقيقة اختلف في تحديد طبيعة القاعدة القانونية أو القاعدة القانونية بصورة عامة والقاعدة الدستورية على وجه الخصوص. وهناك مذهبين أساسيين في تفسير أو في بيان طبيعة القواعد الدستورية. المذهبين هو المذهب الشكلي والمذهب الآخر هو المذهب الموضوعي. نأتي إلى المذهب الشكلي في تفسير طبيعة القاعدة الدستورية. أنصار هذا المذهب يقولون أن القانون، ينظرون إلى القانون بنظرة شكلية، أي أن القانون هو إرادة القابضين على السلطة. فالذين يسيطرون على السلطة يصدرون أحكاما قانونية، وهذه الأحكام القانونية تكون ملزمة للجميع، حكاما ومحكومون. ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني هذا الكلام أن هناك في المجتمع، في كل مجتمع من المجتمعات الإنسانية، هناك طبقتين: طبقة حاكمة وطبقة محكومة. الطبقة الحاكمة دائما هي التي تصدر القوانين. الطبقة المحكومة هم الناس الذين ينصاعون لتلك القوانين. القابضين على السلطة دائما يفرضون طاعة هذه القوانين من خلال ماذا؟ من خلال إصدار بعض العقوبات على المحكومين لطاعة هذه القوانين. وهم وحدهم، هذه السلطة التي تضع القوانين هي وحدها التي يكون لها الحق في تغيير وتعديل وإلغاء القوانين. معنى ذلك أن ملاك السلطة الذين يسيطرون على السلطة يضعون القواعد القانونية ويلزمونها للأفراد. هنا الإلزام يكون مختلف. بعض الأحيان يفترضون أن هذه القواعد القانونية هي مأخوذة أو مصدرها قوة عليا مثل الله سبحانه وتعالى، أو مثل سلطة روحية أخرى. أيضا في حالة الشرائع السماوية، هنا يدعي القابضين على السلطة أن هذه القوانين هي تمثل إرادة الله سبحانه وتعالى، أو تمثل إرادة الشريعة السماوية، ولذلك هي يجب أن تكون محترمة ويجب أن تفرض على الجميع. تمام؟ فهم يستخدمون المسألة الدينية والهالة الدينية المقدسة في فرض هذه القوانين. في بعض الأحيان لا يستخدمون الإرادة المقدسة أو الإرادة الإلهية في فرض هذه القوانين، وإنما فقط يقولون أن هذه القوانين صدرت من قبل سلطة الدولة. هذه الدولة متمثلة بالقابضين على السلطة فيها، وأن الأفراد ليس لهم أي صلاحية إلا إطاعة هذه القوانين، ويتم إطاعة هذه القوانين من خلال فرض جزاءات عليهم في حالة مخالفتهم لتلك القوانين. أي أن هناك جزاءات، إما تكون جزاء
إلهي، أو يخوفون الناس بالسلطات الإلهية، ويقولون أن هذه القوانين تعبر عن إرادة الله أو إرادة الشريعة السماوية، ولذلك يجب أن تطاع، أو إنهم في حالة أنهم لا يعترفون بقوة إلهية، أو إنهم يقولون أنهم لا يستندون في سلطاتهم لقوة إلهية عليا أو لشريعة سماوية، فإنهم يفرضون هذه القوانين من خلال جزاءات تترتب على من يخالف هذه القوانين، أي أن من يطيع القانون هو مواطن صالح، ومن يعصي القانون تفرض عليه جزاءات معينة، قد تكون هذه الجزاءات بالحبس أو تكون بالغرامة أو بغيرها من العقوبات التي تفرض على الأفراد حتى تجبرهم على طاعة القوانين. فوفق المذهب الشكلي يرى أن القواعد القانونية هي لا تكون قاعدة قانونية إلا إذا كان مرتبطة بجزاء، سواء كان هذا الجزاء من خلال الفكر الإلهي الذي يفرض سلطة روحية على الناس في طاعة القوانين، أو من خلال الجزاءات القانونية التي تفرض على الأفراد لطاعة هذه القوانين. وبذلك فإن القواعد الدستورية هي وفق المذهب الشكلي لا تعد قواعد قانونية. لماذا؟ لأنها لا ترتبط بجزاء مادي. أولا أنه في القاعدة الدستورية لا يوجد هناك جزاء مادي يفرض على الأفراد لكي يلتزمونها، بل على العكس، فإن القاعدة الدستورية في كثير من الأحيان هي تقيد سلطة الحكام في إصدار القوانين والتشريعات. لماذا؟ لأن القواعد الدستورية دائما توضع للحد من سلطات الحاكم، وتوضح متى يكون للحاكم أن يتدخل وأن يصدر تشريعات، ومتى لا يكون له الحق في إصدار التشريعات، ومتى يكون عليه أن يحترم الحقوق والحريات المفروضة للأفراد. لكل هذا المذهب الشكلي يرى أن القواعد الدستورية هي ليست قواعد قانونية. مع ذلك بعض الكتاب يردون على أنصار هذا المذهب الشكلي ويقولون أن الدستور له جزاء، وإن كان هذا الجزاء مختلف عن الجزاءات القوانين الأخرى. يتمثل هذا الجزاء بماذا؟ بمبدأ الرقابة على دستورية القوانين. ماذا نعني بمبدأ الرقابة على دستورية القوانين؟ معنى ذلك أن أي قانون يصدر في الدولة يخالف الدستور يعتبر هذا القانون غير دستوري وغير شرعي. لماذا؟ لأنه يخالف نص أعلى منه وهو نص القانون الدستوري. لذلك فإن الدستور له جزاء، وهذا الجزاء متمثل بأن كل قانون يصدر خلاف هذا الدستور يعتبر باطلا وغير شرعيا، وهو مخالفا للدستور. لذلك فإن الدستور على الرغم من أن المذهب الشكلي يرى أنه لا ينطبق عليه مبدأ القاعدة القانونية، ولكن بعض الذين أنصار هذا المذهب يرون أن للدستور جزاء معينا، وبسبب وجود هذا الجزاء تعتبر القواعد الدستورية قواعد قانونية. هناك مذهب آخر وهو المذهب الموضوعي، وهذا المذهب هو الأرجح في الفقه القانوني. لماذا؟ لأنه لا ينظر إلى القانون من ناحية شكلية بأنه فقط إرادة القابضين على السلطة، وإنما ينظر إلى القانون باعتباره ظاهرة اجتماعية، ويقوم أنصار هذا المذهب بتحليل هذه الظاهرة اجتماعية فلسفيا واجتماعيا وتاريخيا. فأنصار هذا المذهب يرون أن القاعدة القانونية هي ليست فقط إرادة الحاكم، وإنما هي منبثقة من الشعب نفسه، إذ إن الشعب له قواعد قانونية عرفية، وله قواعد قانونية عشائرية، وله قواعد قانونية دينية، وله قواعد عديدة جدا تنظم الحياة في هذا المجتمع. هذه القواعد كلها راجعة إلى الفكر الفلسفي والفكر الاجتماعي والفكر التاريخي والفكر الديني الموجود في مجتمع ما. فكل هذه الأفكار هي التي تكون القاعدة القانونية. أيضا أصحاب هذا المذهب الموضوعي لا يشترطون وجود جزاء مادي للقاعدة القانونية حتى تكون قاعدة بالمعنى الصحيح، وإنما يكفي أن يكون هذا الجزاء هو رد فعل منبثق من شعور الجماعة بسبب مخالفة القاعدة القانونية، أي شعورهم امتعاض الناس
عن مخالفة القاعدة القانونية هذا يعتبر جزاء مادي، وهذا الجزاء عفوا ليس جزاء مادي وإنما جزاء معنوي. هذا الجزاء المعنوي يكفي ليكون القاعدة القانونية. لذلك فأنصار المذهب الموضوعي يضفون صفة القانونية على القواعد الدستورية. لماذا؟ لأن جزاء المفروض على مخالفة القاعدة الدستورية تتمثل بالجزاء المعنوي الذي يظهر في صورة رد فعل من الجانب المجتمع. فالمجتمع عندما يتم الاعتداء على حقوقه وحرياته يكون هناك رد فعل بالرفض أو بالثورة أو بالاحتجاج. كل هذه الأمور التي تصدر من الشعب تعتبر جزاءات، وإن كانت جزاءات معنوية ضد مخالفة القاعدة القانونية الدستورية. ولذلك فإن القاعدة القانونية الدستورية وفق المذهب الموضوعي هي قاعدة قانونية متكاملة. نأتي الآن إلى تقسيم الدساتير. عرفنا ماهية أو طبيعة القاعدة الدستورية، ورأينا أن في كلا المذهبين هناك اتجاه يرى أن القاعدة الدستورية هي قاعدة قانونية مكتملة الأركان. نأتي الآن إلى أنواع الدساتير، وهناك عدة تقسيمات للدساتير. من أول تقسيم للدساتير هو نوع الدستور من حيث التدوين، إذ أن هناك دساتير عرفية وهناك دساتير مدونة. فالدستور العرفي، ما هو الدستور العرفي؟ هو الدستور الذي تتكون قواعده نتيجة العادة والتكرار في الشؤون التي تتعلق بنظام الحكم العلاقات بين السلطات، حيث يقوم على العادة والسوابق التاريخية. هذه السوابق التاريخية والعادات اكتسبت مع الزمن قوة العرف الدستوري. نحن تكلمنا عن العرف الدستوري وقلنا أن العرف الدستوري هو عادة تدرج على العمل بها إحدى سلطات الدولة ولا تعترض باقي السلطات عليها. ومع مرور الزمن وتكرار هذه العادة تكتسب هذه العادة صفة الإلزام، وبذلك تصبح عرفا دستوريا يقوم عليه أو يشكل قاعدة قانونية دستورية يجب احترامها من قبل الجميع. القواعد الدستورية العرفية هي التي كانت سائدة في العالم في البداية، فكل تقريبا الدساتير القديمة كانت دساتير عرفية، ولم يبدأ تدوين الدساتير إلا بعد نشوء الولايات المتحدة الأمريكية وبعد الثورة الفرنسية بدأ هناك اتجاه لكتابة الدساتير، وإنما قبل هذا لم يكن هناك دساتير مكتوبة، وأغلب الدساتير التي كانت موجودة هي دساتير عرفية. من أبرز الأمثلة على الدستور العرفي الذي لا زال موجودا لغاية الآن هو الدستور الذي ينظم الحياة في دولة بريطانيا أو المملكة المتحدة البريطانية، إذ أن في المملكة المتحدة البريطانية لغاية الآن لا يوجد دستور مكتوب، وإنما تسري العمل في هذه الدولة في إطاعة الأعراف الدستورية التي كانت متداولة على مدى الزمان وعلى مدى التاريخ، وشكلت النظام السياسي البريطاني وفق هذه القواعد العرفية الدستورية. مع ذلك ولا يعني ذلك أن في بريطانيا لا يوجد أي وثائق مكتوبة، بل على العكس هناك كثير من الوثائق الدستورية المكتوبة في النظام البريطاني، مثل العهد الأعظم الذي كتب عام 1215، ووثيقة الحقوق التي صدرت عام 1688، ووثيقة البرلمان التي صدرت عام 1911، وغيرها من الوثائق البريطانية المكتوبة. ولكن القاعدة العامة في بريطانيا أن معظم القواعد التي تنظم العمل في البرلمان والحكومة البريطانية وحتى شؤون الملك في بريطانيا هي كلها قواعد عرفية درج العمل عليها عبر الزمن وأصبحت ملزمة للجميع. نأتي إلى النوع الثاني من أنواع الدساتير، هو الدستور المكتوب أو الدستور المدون. الدستور المدون هو يدون دائما من جهة مختصة، ورأينا أن هناك عدة أساليب لكتابة الدستور، منها المنحى ومنها العقد ومنها الجهة التأسيسية التي تضع الجهة التأسيسية المنتخبة التي تضع الدستور، أو أن يوضع الدستور ويطرح على الشعب في استفتاء شعبي. في كل هذه الطرق يكون هناك وثيقة أو عدة وثائق ثابتة
تحتوي على جميع النصوص الدستورية التي تنظم الحياة في دولة ما. العرف الدستوري كما قلنا بدأ يتراجع، وبدأ هناك اتجاه كبير في تدوين الدساتير. بدأ منذ نشأة الولايات المتحدة الأمريكية، والتي دونت الوثيقة الدستورية فيها من قبل الآباء المؤسسين للدولة أو للجمهورية الأمريكية في عام 1787. بدأت عدة دول بالأخذ بتدوين الدساتير كفرنسا في بعد الثورة في دستورها الأول بعد الثورة عام 1791 بدأت بكتابة الدستور. بلجيكا أيضا في عام 1831، إيطاليا في عام 1848، وكل الدول تقريبا أغلب الدول الموجودة لغاية الآن هي كلها قامت بكتابة الوثائق الدستورية التابعة لها. ما هو الرأي أو ما رأي الفقه في هذا التقسيم؟ الحقيقة أن التقسيم القائم على هل القاعدة الدستورية عرفية أو مكتوبة هو تقسيم نسبي، لأنه كما رأينا أنه في ظل وجود دستور عرفي لا يعني أنه لا يوجد وثائق دستورية مكتوبة، بل رأينا في بريطانيا أن هناك العديد من الوثائق الدستورية المكتوبة، مع العلم أن الدستور العام في بريطانيا هو دستور عرفي. ومع ذلك أيضا في الدول التي تأخذ بالوثيقة الدستورية المكتوبة نجد أنها لا تنكر وجود الأعراف الدستورية فيها، ولا تنكر أهمية تلك الأعراف الدستورية. فحتى الدول التي لديها وثيقة دستورية مكتوبة أيضا نرى أن فيها أعراف دستورية تحترم في بعض الأحيان. طبعا اختلف الفقه في أيهما أفضل، هل هو القاعدة العرفية أو الدستور العرفي أم الدستور المكتوب. وبعضهم قال أنه يرى أن القاعدة العرفية أفضل لأنها مرنة وتواكب التطور في المجتمع، عكس القاعدة الدستورية المكتوبة فهي عادة تكون جامدة ولا يمكن تغييرها إلا بسلوك أساليب معينة للتغيير. بينما يرى جانب آخر أن الدستور المكتوب هو يضمن الدقة والثبات وحماية حقوق الأفراد، ولا يسمح للسلطات بانتهاك تلك الحقوق والحريات كما موجود في الدساتير العرفية. رأينا أو رأي صاحب الكتاب في هل الدستور العرفي أو المدون هو الأفضل، يعني هو يرى أنه يرجع ذلك إلى وعي الشعب وإدراكه لحقوقه. فمتى ما كان الشعب مدركا ومثقفا وواعيا وعارفا بحقوقه وواجباته، في هذه الحالة يتساوى أن يكون الدستور مكتوبا أو عرفيا، لأن الشعب يعرف حقوقه وواجباته ويعرف متى تنتهك هذه الحقوق والواجبات حتى وإن كانت مدونة في أعراف دستورية. أما إذا كان الشعب غير واصل إلى درجة معقولة من الوعي فيفضل أن يكون الدستور مكتوبا وواضحا. لماذا؟ لكي نحمي حقوق وحريات الأفراد من انتهاك السلطات عليها. نأتي إلى تقسيم آخر من تقسيمات الدساتير، وهو أنواع الدساتير من حيث طريقة التعديل. فنرى أن هناك دستور مرن، ومعنى أن هناك دستور مرن أي أن هذا الدستور يمكن تعديل أحكامه أو أن يلغى أحكامه بنفس الطريقة المتبعة في تعديل وإلغاء القوانين العادية. أي أن السلطة التشريعية العادية التي تنتخب من قبل الشعب بإمكانها تعديل الدستور دون أن يتطلب تعديل الدستور أي إجراءات خاصة مثل أغلبية خاصة أو عرضه على الاستفتاء وإلى غير ذلك من الإجراءات. الدساتير طبعا العرفية يعني بما أنها هي عرفية دائما تكون دساتير مرنة. لماذا؟ لأن السلطة التشريعية في بلد ما يمكنها أن تغير هذه الأعراف الدستورية بإصدار بنود معينة تلغي هذه الأعراف الدستورية. لذلك عادة الدساتير العرفية تعتبر دساتير مرنة. ومع ذلك هناك دساتير مكتوبة أيضا وهي مرنة في نفس الوقت، كالدستور الإيطالي لعام 1848. هناك النوع الثاني من أنواع الدساتير من حيث طريقة التعديل هو الدستور الجامد. ماذا نعني بالدستور الجامد؟ الدستور الجامد هو الذي تكون إجراءات تعديله أعقد من إجراءات تعديل القوانين العادية. يعني مثلا قد يطلب أغلبية معينة في البرلمان، مثلا ثلثين
الأغلبية المطلقة لتعديل أحكامه، أو بعض الأحيان يطلب ليس فقط أغلبية البرلمان لتعديله، وإنما يطلب أيضا عرض أي تعديل على استفتاء شعبي يوافق عليه الشعب ليكون هذا التعديل نافذا. فمتى ما أوجد الدستور هذه الطرق المعقدة نوعا ما في تغييره وتعديله، عد هذا الدستور دستورا جامدا. أغلبية طبعا الدساتير الموجودة حاليا في العالم هي دساتير جامدة تطلب إجراءات معينة لتعديلها. من أمثلة على الدساتير الجامدة الدستور الأمريكي لعام 1787 ودساتير فرنسا جميعها التي صدرت بعد الثورة الفرنسية، وأيضا الدستور العراقي الحالي لعام 2005. ما هي النتائج التي تترتب على تقسيم الدساتير إلى مرنة وجامدة؟ أول نتيجة هو أن الأخذ بالدستور المرن يجعل قواعد القانون العادية هي القواعد الأعلى في الدولة. لماذا؟ لأنه السلطة التشريعية العادية التي تستطيع تغيير القواعد القانونية العادية وتستطيع أيضا تغيير الدستور يكون من حقها تعديل قواعد الدستور، وبذلك يكون القوانين العادية التي تصدر خلافا للدستور هي معدلة للدستور. ولذلك فإن جميع القوانين التي تصدر من السلطة التشريعية تعتبر هي أعلى قوانين في البلد، ويجب على جميع القوانين الأخرى لأقل درجة أن تحترم القوانين الدستورية العادية ولا تخالفها. أما في الدولة التي تأخذ بالدستور الجامد فإنه بذلك تكون الدستور أو الوثيقة الدستورية هي الأعلى نص قانوني موجود في الدولة. لماذا؟ لأن القوانين العادية لا يمكنها أن تخالف الدستور الجامد وإلا عدت غير دستورية. وكل هذا طبعا الكلام سنتطرق له في المحاضرات القادمة عندما نتكلم عن مبدأ سمو الدستور. في حالة عدم النص على طريقة تعديل الدستور، يعني إذا كان هناك دستور سكت عن طريقة تعديله، فإنه يتم تعديل هذا الدستور بالطريقة نفسها التي يعدل فيها القانون العادي، وبذلك يكون هذا الدستور الذي لا ينص على طريقة معينة لتعديله يعتبر هذا الدستور عادة دستورا مرنا. نحن تكلمنا عن أنواع الدساتير من حيث تعديل الدستور، أي هل يمكن تعديله أو لا يمكن تعديله. في بعض الدساتير هناك نوع من الحظر على التعديل، يعني لا يجوز أساسا التعديل. ينص الدستور في بعض الأحيان أنه لا يجوز تعديل أحكام هذا الدستور، وهذا الحظر قد يكون موضوعيا كاملا وقد يكون موضوعيا جزئيا. ماذا نعني بالحظر الموضوعي الكلي والحظر الموضوعي الجزئي؟ الحظر الموضوعي الكلي يعني أن الدستور يحظر بشكل كلي مطلق تعديل أي نص من نصوص الدستور، وهذا التعديل قد يكون مطلقا أي غير محدد المدة، أو قد يكون محدد لمدة معينة من الزمن. فالدستور اليوناني عام 1864 نص على الحظر الكلي المطلق على تعديل الدستور، وهي حالة نادرة جدا، يعني لا يوجد هناك دستور يمكن عدا هذا الدستور اليوناني الذي منع منعا باتا تعديل أحكام ونصوص الدستور جميعها بصورة مطلقة ولفترة غير محددة من الزمن. بعض الدساتير الأخرى لا، أخذت بالحظر الكلي ولكن بصورة مؤقتة، أي أنها نصت على أنه لا يجوز تعديل نصوص هذا الدستور ولكن لفترة زمنية محددة، مثل القانون الأساسي العراقي لعام 1925. هذا القانون الأساسي وكان دستور المملكة العراقية. هذا الدستور نص على أنه يحظر تعديل أي مادة من مواد الدستور خلال مدة 5 سنوات بعد تنفيذه، وكان سبب هذا الحظر هو إعطاء الفرصة لهذا الدستور لتطبيقه لعدة سنوات، ولغرض جعل الحياة السياسية تأخذ بعض الاستقرار قبل أن يتم إعادة النظر في الدستور وتعديله. هناك حظر آخر، نوع آخر من الحظر هو يسمى الحظر الموضوعي الجزئي. في هذه الحالة يتم حظر تعديل بعض نصوص الدستور بشكل مطلق ولمدة زمنية محددة، مثل منع العديد من الدساتير إدخال أي تعديلات على شكل النظام الدستور، على شكل تعديل أو شكل النظام الحكم كالدستور الفرنسي.
هنا في هذا الحظر الموضوعي الجزئي يتم حظر تعديل بعض النصوص في الدستور، إما بطريقة مطلقة أو لفترة زمنية أيضا محددة. ففي الدستور الفرنسي منعا باتا تغيير شكل نظام الحكم. في الدستور في فرنسا بعد الثورة أنشئ نظاما جمهوريا، وبعد ذلك تم الرجوع إلى النظام الإمبراطوري، وبعد ذلك تم الرجوع إلى النظام الملكي وتعيين ملك. فبعد أن أصبحت هناك ثورة في عام 1875 على الملك وتم خلعه وتم إنشاء جمهورية جديدة في فرنسا، وضع نص في هذا الدستور بأنه لا يجوز بتاتا تغيير شكل الحكم من جمهوري إلى ملكي. وهذا الحظر أصبح حظرا مطلقا عاما. لماذا؟ لأنه المشرع الذي وضع هذا الدستور كان قد خشي من إعادة الملكية مرة ثانية إلى فرنسا، فنص على هذا الحظر الجزئي ولكنه مطلق لا يحدد بزمن معين. أو في بعض الدساتير يكون هناك حظر جزئي لبعض الأحكام، ولكن هذا الحظر يكون لفترة زمنية محددة، مثل القانون الأساسي العراقي لعام 1925 الذي حظر أي تعديل على حقوق الملك في أثناء فترة الوصاية على العرش. إذا كان الملك صغير في السن وهناك وصاية عليه، لا يجوز بتاتا تعديل أي نصوص متعلقة بحقوق الملك في هذه الفترة، لأن الملك هو لا يحكم بنفسه وإنما عن طريق وصيه على العرش، لذلك لا يمكن تعديل النصوص المتعلقة بحقوق الملك أثناء فترة الوصاية على العرش، فهو حظر جزئي ولكنه لفترة زمنية مؤقتة. طبعا اختلف الفقه في تقدير الحظر تعديل الدستور، منهم من يرى أن حظر تعديل لا يتعدى لا يعتد به من الناحيتين السياسية والقانونية. لماذا؟ لأن الدستور هو قاعدة قانونية، والقاعدة القانونية يجب أن تواكب التطور في المجتمع. وإذا قلنا أنه يحظر تعديل هذه القواعد القانونية، هذا نوع من مصادرة السيادة الشعبية أو سيادة الشعب، لأن الشعب هو الذي وضع هذه الوثيقة الدستورية ومن حقه أن يعدل هذه الوثيقة الدستورية. فوجود حظر في الدستور ينتهك مبدأ سيادة الشعب. لكن رأي آخر يقول أن التعديل جائز. لماذا؟ أو عفوا الحظر جائز في حالة كون الحظر لفترة زمنية محددة أو قائم على نصوص محددة. لماذا؟ يعني يقول لك إذا كان هذا الحظر متعلق بنصوص محددة بالدستور أو لفترة زمنية محددة فهو جائز. لماذا؟ لأن الدستور هو القاعدة العليا للدولة، ويجب احترام جميع نصوص الدستور حتى تلك النصوص التي تتعلق بحظر التعديل. طبعا الصواب أن أحكام الدستور يجب أن تحترم، يجب أن تكون مطاعة من قبل جميع السلطات في الدولة، ومع ذلك يجب السماح بتعديل هذه النصوص وفق إجراءات معينة. وبما أنه نحن نسمح لتعديل نصوص الدستور، فمن ضمن نصوص الدستور هي النصوص التي تحظر التعديل، ولذلك يمكن أساسا تعديل هذه النصوص المتعلقة بالحظر، وبالتالي فتح هذا الحظر ومنعه والرجوع إلى القاعدة الأساسية التي هي السماح بتعديل القواعد الدستورية. هذا كل ما يتعلق الحقيقة بالمحاضرة العاشرة لغاية الآن. هذه المحاضرة مثل ما قلنا أنها مأخوذة من نفس كتاب مبادئ القانون الدستوري والتطور النظام السياسي في العراق. هذه المحاضرة أخذت من صفحة 133 إلى صفحة 146 في الكتاب.